انا جيت لكل الناس اللي الكحه تعباها، اللي الكحه مزهقاها، اللي طول اليوم عمال يكح يكح يكح. يا دنيا، ايه وراكيش غيري ولا ايه؟ لدرجه ان هو تعب مش عارف يقعد. ما تزعلش نفسك، انا جبت لك النهارده حاجه هتنقذك خالص. مش دواء، لا، حاجه طبيعيه. بما ان كمان ان الشتاء جايه والبرد جاي والكحه جايه، فلازم نلحق نفسينا ونحصن نفسنا كويس. انت عمال تتكلم كتير ليه؟ ما تقول على طول. حاضر هقول اهو. بص، اللي انا هقوله لك تعمله: تجيب كوبايه ميه دافيه وتجيب عليها معلقه عسل نحل وتجيب ليمونه وتعصرها وتشربها، هتلاقي الكحه هديت عندك. اللعيبه يا فاجر. امشي ورايا وان شاء الله هيبقى كل حاجه حلوه. يا رب المعلومات تكون عجبتكم واستفدتم منها، وانتظروا فيديو قادم.